السلام عليكم. بونجور tout le monde. اليوم ان شاء الله غنديرو درس من دروس ديال الفيزيك كيمي اللي تيخص المستوى ترون كومان سيسيون انترناسيونال. هاد الدرس اللي هو لي زيكزامبل دي زاكسيون ميكانيك بارتي نيميرو 1. كيفاش بارتي نيميرو 1 دونك واحد الملخص لهاد الدرس، مي غادي نزيد دي بارتي اخرين اللي غيكونوا بيان ديفلوبي افيك دي زيكزارسيس، يعني بالتمارين محلوله. دونك القناة ديالنا اللي هي ابل سكول غتلقاو فيها جميع الدروس. دونك هنا قدام غتلقاو مجموعة ديال الدروس ديال جميع الدروس ديال تولي يعني لي كور ديال سيكسيون كاملة، ديال بروميير سيكسيون و دوزيام سيكسيون ديال برونس ترون كومان انترناسيونال. دونك اون فا كومونسي على بركة الله. دونك أول حاجة غادي نبداو سي كوا اكسيون mécanique. Notation des actions mécaniques. Lorsqu'un corps agit sur un autre corps, on parle d'une action mécanique. يعني ملي تيكون واحد كور تيطبق agit sur un autre corps, on parle quoi d'une action mécanique. يعني كاينه واحد موفمون او كاينه حركه، كاينه هناك واحد الحركه. Chaque action mécanique, كل حركة ميكانيكية est identifiée par son effet. كل حركة ميكانيكية إلا وها لديها واحد المفعول. دونك par son effet يعني ضروري ما يكون عندها واحد مرتبطة بمفعول. سير على هذاك الكور، سير لو كور كي سيبل لاكسيون، على هذاك الكور اللي طبقت عليه مدى هذيك هذيك الفورس أو هذيك الأكسيون. Une action mécanique peut provoquer ou arrêter le mouvement. يعني هذيك l'action mécanique وهذيك القوة يمكن ليها تبروفوكي ولا تاريتي الموفمون، يمكن ليها تزيد من السرعة مثلا ولا تاريتي داك الموفمون دان كور او يمكن ليها تشونجي سا ديريكسيون او بيان لو مانيير اون ايكيليبر، يمكن ليها تبدل لي لا ديريكسيون ديالو يعني الاتجاه ولا ديرو اون ايكيليبر ولا تحيدو من ليكيليبر ديالو يكون واقف ويتبدل لي ليكيليبر ديالو. il existe deux types des actions mécaniques. يعني كاينين جوج انواع ديال لي تيب دي زاكسيون ميكانيك. كاينه لي زاكسيون ميكانيك دو كونتاكت يعني يعني بتحكي، يعني كاين هناك تماس يعني بتماس. et les actions mécaniques à distance وتفاعل يعني عن بعد. كاين عاوتاني لي زاكسيون يعني تطبيقات بتماس وكاين عن بعد. toute action mécanique est modélisée par une force. كل حركة ميكانيكية إلا وتمثل على ماذا؟ تمثل par une force. دابا غندوزو لي كارactéristiques d'une force. Toute force est caractérisée par quoi? Par quatre caractéristiques. شنو هما هاد الكاركتيرستيك؟ أول حاجة son point des applications، يعني البوان فين طبقات لنا هذيك القوة. دونك ضروري من نحدو يعني شنو هي لو بوان دو كونتاكت ما بين هذيك لا فورس وداك الجسم اللي طبقنا لهاديك القوة. sa direction ou droite des actions، يعني دائما تيكون باراليل avec la force d'action. لا ديريكسيون تيكون اما عمودي ولا مائل ولا يعني ضروري ما يكون باراليل افيك السطح. دونك ضروري ما نحدوهاش لا دروات تيكون دائما موازي كما قلت لكم لا فورس ديال الاكسيون. بالنسبه لسون سونس، دونك سون سونس نشوفوا الموفمون اللي طرا على داك الجسم، يعني طبقنا واحد لاكسيون واحد الكور. دونك il y a une mouvement سواء غتكون من غوش لدروات ولا من دروات غوش ولا من لو با لو هو ولا من لو هو لو با، يعني ضروري غتكون واحد الصون ديال هذيك لاكسيون اللي طبق لها، يعني الصون ديال هذيك لا فورس. الصون سون انتونسيتي. دونك كل قوه الا عندها واحد لونتونسيتي، عندها واحد الموديل يمكن اللي ضروري خصنا نحسبوه كي اكسبريم اون نيوتن. تيكون الوحده ديالو اللي هي نيوتن. il se mesure avec un dynamomètre. تحسبوها عن طريق دينامومتر ولا من بعد راه كاينين شي خاصيات اللي هما تنستعملوهم باش نحسبوا l'intensité. La force peut être représentée par une
فليش. يعني لا فورش اللي عندها 4 مميزات اللي 4 ديال لي كاركتيرستيك تمثلوها افيك اون فليش. دونك تيكون عندها البوان ديالها، تكون عندها لا ديريكسيون، تكون عندها سون سونس، تكون عندها لوندوسيتي. تنمثلو حتى هو عن طريق واحد ليشيل. قلنا تنمثلو عن طريق فليش. دونك لوريجين دو لا فليش كوريسبوندون او بوان دابليكاسيون دو فورس. دونك البدايه ديال هذيك لي فليش هي البوان ديال لابليكاسيون تبدا منها. Le support de la flèche est confondu avec la direction de la force. Donc, la direction de la force تيكونوا confondus, تيكونوا en parallèle, تيكون واحد مطابق مع الآخر. بالنسبة le sens de la flèche correspondant à celui de la force. بالنسبة للسونس راه تنديرو مثلا من نقطة وتنحدو لو سونس، سواء من غوش دروات، من ديك البوان ا دروات، ولا من ديك البوان ا غوش، ولا من ديك البوان لو هو ولا لو با. دونك هادو هما الاتجاهات اللي كاينين تقريبا. La longueur de la flèche est perpendiculaire à la densité de la force. نقولوا بأن la longueur راه تيكون proportionnel ماشي perpendiculaire بل proportionnel à la longitude. تيكون longueur ديال la flèche تيكون يعني بقيمة محددة انطلاقا من longitude. تناخذ واحد ليشيل وتيكون proportionnel يعني تيكون ملائم. ما نديروش مثلا عندنا مثلا نيوتن، عندنا 4 نيوتن تنديرو بان السلم تنحكم على واحد السلم مثلا 10 كل واحد نيوتن. لا، خاص يكون proportionnel يعني يكون قابل، يعني رسموه ب قابل ويمكن لينا نلاحظوه. يعني ما رسموش واحد لونغور كبيره ناخذ واحد ليشيل كبير وترسم لنا مثلا من البوا هنا. لا، دونك خاص يكون شويه صغير ويكون ناخذ ليشيل اللي يكون ملائم الرسم ديالنا. اكزامبل ان كونسيدير الفيغور لا فيغور سويفونت. عندنا واحد لا فيغور، شوف معايا هنايا، عندنا واحد الكور اس وهنا واحد البوان ا نطبق على واحد الخيط. هنايا شدينا واحد الخيط لو فيل اي لا مان جرينا عن طريق واحد الخيط هاد السوليد. قال لك دوني لي كاركتيرستيك دو لا فورس exercé par le fil sur le corps S. يعني يعطيني المميزات ديال القوة اللي ابليكيناها من طرف الخيط على لو كور سوليد. دونك نرجعوا للدرس قلنا il y a 4 كاينين 4 ديال 4 ديال لي كاركتيرستيك. كاين لو بوين دابليكاسيون، ديريكسيون، لو سونس اي لوندوسيتي. دونك غنبداو اول حاجه بالبوين دابليكاسيون. البوين دابليكاسيون هي البلاصه فين كاين هناك كونتاكت ما بين الفيل او الماس. لاحظوا معايا البلاصه اللي كاين كونتاكت هي لو بوين ا. دونك غتكون لو بوين دابليكاسيون هي لو بوين ا. من بعد غنشوفوا لا ديريكسيون. لا ديريكسيون قلت لكم لا ديريكسيون تكون دائما كونفوندي افيك افيك القوه اللي طبقنا. دونك هذا الخيط هو اللي مطبق، دونك غيكون بريبوند، غيكون هنا موازي لهذا الخيط. دونك غنقولوا لا ديريكسيون دو لاكسيون ديريكسيس هي لا ديريكسيون دو فيل. دونك راه تكون هي لا ديريكسيون دو فيل. دونك غيكون لا ديريكسيون دو فيل. لما نقولوا من لو فالو هو لان حنا ما عندناش من لو فالو هو ولا ما عندنا من كوز فالو. دونك نقولوا لا ديريكسيون ديال لو فيل. بقى لينا السونس. دونك ملي غتكون لو سونس دو ا فيغ لا مان. علاش؟ لان الخيط تيجر من ا وغادي جيت لا. دونك حددنا لو بوين لابليكاسيون، حددنا لا ديريكسيون اللي هي لا دروات كونفوندي افيك لو فيل، وحددنا لو سونس اللي هي من ا هو لا مان. بقى لينا لوندوسيتي. قال لك لوندوسيتي بقات لينا هي 2 نيوتن. دونك حددنا عن طريق دينامومتر. ديجا عطاوها لينا هي on donne l'endosité de cette force et F égale à 2 newtons. Donc déjà حاطينها لينا. دونك ما غنكتبوها في كاتريام كاركتيرستيك دي كوا ديال هاد لا فورس. دونك حددنا 4 ديال لي كاركتيرستيك. موراها غندوزو قالك représenter la force exercée par le fil sur le corps S. دونك خاصنا نمشيو نمثلو هاد لا فورس. دونك لاحظوا معايا عندنا F égale à 2 نيوتن وعطاوك لي شير 1 سنتيمتر égale à 1 نيوتن. دونك شحال غيكون في نظرك واحد 2 نيوتن شحال غيكون فيها من سنتيمتر؟ دونك درنا العلاقه الثلاثيه غيكون فيها 2 سنتيمتر. دونك لاحظوا معايا هنا. دونك on donne l'endosité de F égale à 2 en échelle 1 cm.
قلنا représentation de la force F on a 1 cm égale à 1 Newton, donc la force F sera représentée par 2 cm. Donc غنمشيو هنا ناخدو لو بوان ديبار غيكون كونفوندي، قلنا لا ديريكسيون و الفلاش و السونتر غيكونو كونفوندي، و تنجيو راسمو 2 سنتيمتر بالمسطرة و تنديرو لو فلاش و نديرو اش لا فورس اف ديال. دونك هادي هي لو ريبريزونطاسيون ديال اش دو لا بوا دو لا فورس اف. اول حاجه تحدد لي كاركتيرستيك، يعني تحدد اش كيفاش تمثل واحد الفورس اف. من بعد غندوزو اش اكسيون ميكانيك دو كونتاكت. دابا غنتعرفوا على لاكسيون ميكانيك دو كونتاكت، يعني القوه عن تماس. دونك نقولوا ديفينيسيون داكسيون ميكانيك دو كونتاكت نيسيسير ان كونتاكت، يعني باش يكون هاد القوه راه هي ميكانيك وتكون اون دو كونتاكت، ضروري خاص يكون هناك اش واحد نيسيسير اون كونتاكت، يكون هناك واحد التماس entre quoi le corps qui exerce et celui qui subit، يعني تكون هناك ما بين المتلقي ما بين المطبق والمطبق عليه، يعني تكون واحد الكونتاكت بيناتهم. l'action exemple l'action quoi de fil sur le corps. لاحظوا معايا هنايا دونك راه كاين حنا واحد الكونتاكت، ها هي كونتاكت فين طبق واحد القوه على الجسم اس، دونك كاين واحد الكونتاكت بيناتهم اللي هي هو لو بوين ا، دونك تيتلاقاو في واحد البوط يتماسوا، فكاين واحد كونتاكت بيناتهم. اكسيون دو كونتاكت لوكاليزي. دابا غنشوفوا بما انه كاين عندنا كونتاكت، هاد الكونتاكت كاينين فيه جوج، سواء تكون لوكاليزي سواء غادي تكون اش ريبارتي. كاينين جوج حوايج، اما تكون لوكاليزي ولا تكون لوكاليزي ولا تكون اش ريبارتي. غنشوفوا هاد لوكاليزي شنو هي. l'action mécanique est dite de contact localisé si elle est exercée en une très petite surface qu'on peut considérer comme un point. نحاولوا نديروا واحد اكزامبل على هاد لاكسيون دو كونتاكت لوكاليزي، يعني مضاعف واحد لو بوين. اكزامبل عندنا واحد الكور اش en contact avec واحد الفيل. le contact entre le fil et le corps S se fait au point E، يعني راه كاين واحد الكونتاكت اللي واحد لو بوين صغيره اللي هي il s'agit donc d'un point H، il s'agit donc d'un contact localisé. دونك اش يعني ممركزه في واحد البوين اس، ماشي مجموعه واحد. الا كانت اكثر من واحد البوين دونك تسمى اش، تسمى فورس اكسيون دو كونتاكت ريبارتيز، يعني موزع. اما حنا عندنا هنايا غير في البوين وحده تسموها اش كونتاكت لوكاليزي. دابا غندوزو اش الحاله الثانيه ديال لاكسيون اكسيون دو كونتاكت ريبارتيزي. l'action mécanique est dite de contact réparti s'ils exercent la totalité d'un surface. يعني كاين واحد السيرفاس، يعني ما كايناش غير بوين وحده، كاين واحد السيرفاس نقولوا بان عندنا كونتاكت ريبارتي، يعني اش موزع. exemple le corps A est en contact avec le corps B. دونك عندنا واحد السيرفاس اللي هو اش القاعده ديال هاد الكيب اللي هي ديال بي. ce contact se fait sur H la totalité d'un surface S. C'est un contact réparti. Remarque l'action de la table sur le livre et la résultante de quoi? De toutes les forces de contact exercées par la table en chaque point de la surface du livre. Donc بما ان الليفر على لا طابل، دونك راه كل بوين من هاد لو ليفر مالو كاينه واحد لا فورس، لكن هنا سيت اكسيون دو لا طابل سو موديلاتي باغ ان فورس ابليكي. هادشي كامل حنا تناخدو على شكل اش ان سول فورس ابليكي au centre de la surface de contact et appelée la réaction de la table. دونك هاد لي فورس اللي تيطبقهم لا طابل على لو ليفر ما تنخليهمش كامل، تناخدو غير واحد سول فورس ابليكي تناخدوها من السونتر ديال هاد لا سيرفاس، يعني عندنا السيرفاس من هنا تناخدو السونتر ديالها ونرسمو واحد فورس ار اللي هي تسمى الفورس ديال رياكسيون دو لا طابل، نسميوها ار فيكتور، لان فورس ترسموها ب ار فيكتور يعني رياكسيون دو لا طابل. من بعد غادي نمشيو
réaction des plans de contact. يعني بالنسبة كما قلنا réaction ديال مثلا طابلة ولا واحد البلان كاينين جوج ديال لي réaction. La réaction A معنى des plans de contact est perpendiculaire au plan de contact si le contact se fait sans mouvement. دونك إلا كان عندنا هنايا sans mouvement يعني هنا كاين واحد السطح مثلا أملس يعني راه ما عندناش لو فروتمون دونك مكايناش هناك واحد الاحتكاك ما بين ما بين لو ليفر والسطح ديالنا. دونك هنايا راه عندنا كا دو كونتاكت سون فروتمون دونك يكون ا بريبونديكال. وبنفس الا كان عندنا عاوتاني واحد السطح شويه مائل دونك عندنا واحد لونكل الفا. si le contact se fait avec le frottement la réaction est R est inclinée dans le sens contraire. وبالنسبه الى كان عندنا واحد الفروتمون يعني كاين واحد الاحتكاك بما ان السطح ماشي يعني خشن دونك الى دفعنا هاد الكور اس فنتيجه تلاحظوا بان هناك واحد القوه اللي تقاوم السيران ديال هاد الكور اس. دونك كنقولوا بان راه كاينه واحد هاد ار تكون مائله بواحد في اللي هي في ديال الفروتمون سي هي واحد رياكسيون دو فروتمون اللي تنعبروا عليها تكون ميله بواحد تكون هاد لا رياكسيون ديال لو بلون تكون ميله بواحد في دون لو كونترير دو الموفمون. دونك الموفمون غادي هنا دونك يكون في الار تكون كونترير ديال الموفمون تكون بواحد في انكليني دون لو سونس كونترير الموفمون غادي هنا كنا في لو سونس كونترير du mouvement et il forme avec la normale un angle appelé angle de frottement. هذه سميتها l'angle de frottement. donc إلا كان بريبونديكولار غتكون sans frottement وإلا كان avec un angle de frottement عرف بأن راه عندنا avec de frottement. بالنسبة للسطح دونك دائما السطح هو هذا دونك واخا يكون مائل avec incliné par une alpha دونك دائما تيكون عمودي الى السطح يعني ماشي يكون عمودي الى هذا خاصو يكون عمودي الى هذا السطح اللي هو انكليني بواحد الالفا. دونك ملي غنديرو عاوتاني عندنا فروتمون دونك تاوري هاد ار متبقاش بريبونديكولار غتولي عاوتاني انكليني ولكن باش بفي دو فروتمون وتكون ها الموفمون جاي من هنا نحو هنا دونك تكون تكون السونس كونترير ديال الموفمون. دونك هادو هما الحالات اللي عندنا تيكون البلون تكون بريبونديكولار سوف فروتمون يكون بريبونديكولار كان عندك واحد فروتمون غتكون انكليني بواحد الفا. اما دابا الا كان عندك انكليني لو بلون ايتي انكليني باغ الفا دونك تيكون دائما بريبونديكولار ولا كان انكليني اي افيك فروتمون تيكون الفا وعندك هنايا في دو كون دو فروتمون. دونك هادو هما لي كال اللي تيكونوا عندنا دونك غنخدمو بهم. Tout d'abord, remarque, dans les cas de contact avec frottement, dans le cas quoi, de contact avec frottement, on peut décomposer la force R. يعني ملي عندنا واحد incliné avec A وعندنا frottement. Donc R راه كما قلنا راه هي dans le sens opposé de quoi de mouvement. ها الموفمون هذا. Donc هاد R توري عندها deux forces. Donc توري عندها deux projections. توري عندها quoi deux projections. Donc عندك البروجيكسيون الأولى والبروجيكسيون الثانية. البروجيكسيون الثانية تكون طونجونسيال والأخرى تكون نورمال. Donc هذه تنجبدو منها جوج. Donc en deux composantes R la composante normale et la composante tangentielle. Si ATR perpendiculaire au plan de contact donc normal تكون عمودية على le plan de contact والأخرى تكون tangentielle avec تكون عكس السونس عكس le mouvement تكون tangentielle. Et appelé encore force de frottement نوتي F هذه نسميوها إما RT ولا FCR بحيث لا سوم ديال ار هذه تساوي ار تي بلس ار اف يعني هذه تسمى ار تي بلس ار ولا موديل ديالها اللي هو لو راسين دو كوا دو موديل دو ان لو موديل او كاري دو ان بلس لو موديل دو ار تي او كاري. وباش نجبدو نو ابيل لا كويفيسيون دو فروتمون يعني كويفيسيون دو فروتمون يعني الا شدينا ار تي طونجونسيال قسمنا على ار نورمال تنحصلو على ك اللي هي كويفيسيون دو فروتمون. ويمكن لينا نجبدو في دو فروتمون يعني لونغل دو فروتمون عن طريق طونجون ديال لو فروتمون ديال لونغل دو فروتمون ايكال ار المرة تعطيك هاد ار تي و ار في هادي ار تي تعطيك ار تي تعطيك اف لا فورس هكا لا فورس دو فروتمون تيكون عاطيها ليك دونك تمشي دير لها الموديل تغطي هادي تيكون عاطيها ليك ولا مبقاش ليك تعطيك لونغل هادي غنخدمو شي تمارين بحال هادو يعني لابليكاسيون ديال هادشي تعطيك هاد الفلوس يمكن لك تجبد ار نورمال.
هادو غنحتاجهم هنا. دونك حتى اللي مهم يعني اي واحد مهم هو خاصو يحفظ هاد. عرفت ملي نقول لك كيفاش نحصلوا على ار، غتقول لي هي اللي عندك فورمون هي لا سوم ديال دو فورس ار نورمال و ار طونجونسيال، ولا ار ولا فورس دو فروتمون. لوندونسيتي اللي قلت لك ديال ار غتقول لي هي لا راسين دو ار نورمال بلس ار تي كاري، ولا قلت لك بغيت الكوفيسيون دو فروتمون هي ايكالا ار تي على ار اف، ولا قلت لك بغيت لونغول دو فروتمون غتقول لي غنديرو ارك طونجونت، لان طونجونت خصنا نحيدو كنديرو ارك طونجونت ارك طونجونسيال على ار نورمال. من بعد غنشوفو هادشي مزيان فاش في التمارين في ليزابليكاسيون ونشرحهم مزيان. دونك هادشي اللي قلت لكم بان هاد الفيديو راه غير البارتي الاول، وغندوزو للبارتي الثاني. دابا غندوزو اكسيون ميكانيك ا ديستونس. دونك قرينا البارتي الاولى اللي هي اون كونتاكت، يعني ب افيك واحد الكونتاكت تتكون تتكون جوج حوايج. لك هاد الكونتاكت تتكون لوكاليزي وتتكون عاوتاني ريبارتي. ودابا غنشوفو ا ديستونس يعني عن بعد، يعني ما كاينش واحد الكونتاكت، كاينش واحد الكونتاكت ما بين الكور و لا فورس. ديفينيسيون لاكسيون ميكانيك ايديت ا ديستونس يعني عن بعد سيل اكزيرس سون اوكين كونتاكت، يعني ما كاينش واحد الكونتاكت ما بين لو كور اج و لا فورس. كاين كونتاكت اونتر اج لو كور كي اكزيرسي qui est l'action et celui qui est suivi، يعني ما كاينش واحد الكونتاكت بيناتهم. اكزومبل لو بوا دان كور، لاحظوا معايا لو بوا دان كور يعني اي جسم عنده واحد لو بوا الا كاين واحد لا فورس، هي الجاذبيه ديال الارض. راه كاينه واحد دائما اي كور عنده واحد الجسم الا وطبق عليه واحد لا فورس دو بوا، راه ما بايناش يعني تطبق عليه الكره الارضيه، ولكن راه ما كايناش واحد الكونتاكت بيناتهم. لا فورس دو كوا دو غرافيتاسيون يونيفرسيل، يعني عندك واحد الارض هنا وواحد مثلا قمر صناعي، راه كاينه بيناتهم قوه. راه قرينا في الدرس اللي قبل من هذا اللي هو ديال غرافيتاسيون يونيفرسيل، كاينه واحد القوه دونك، ولكن ما كايناش كونتاكت بيناتهم. لا فورس الكتريك ولا فورس مغناطيسيك. لا فورس مغناطيسيك مثلا هذه راه باينه مزيان، الا خديتي جوج مغناطيس ومسمار لاحظ بانه ما كايناش واحد الكونتاكت بيناتهم، ولا حطينا واحد المغنيتيك حطينا حدا واحد المسمار، لاحظوا بانه تيسيبي المسمار تيسيبي واحد لافورس تيتجر عند المانيتيك، يعني واحد المغناطيس. غوماك فورس اكستيريور اي لا فورس انتيريور. دابا من بعد ما شفنا لا فورس اون كونتاكت و اون ديستونس، غنشوفوا فورس اكستيريور و فورس انتيريور، يعني القوه الداخليه والقوه الخارجيه. on appelle force extérieure une force qui s'exerce par une partie qui n'appartient pas au système sur une partie qui appartient au système. مثلا extérieur يعني واحد القوه اللي هي خارجه على داك السيستم. مثلا قلت لك انا درست هي لا فورس كابليكي غير على هذاك الجسم اس، دونك اي حاجه طبقات من خارج الجسم اس تسمى فورس اكستيريور. مثلا لاحظ معايا هنا ناخذ المثال هذا. دونك الا قلت لك انا هذا الجسم اس مثلا، شوفوا المثال اللي كاين هنايا، هو هنا مثلا عندنا المثال هذا. لاحظوا معايا هنا اللي قلت لك على لا فورس، عطيني لا فورس اللي مطبقه غير على الجسم اس. دونك هذا سي لو سيستيم étudié اي لو كور اس. دونك تي اللي هي من الجسم الفوق والقوه بي. دونك عندنا دو فورس، كاينه من تي اللي هي لا فورس اكزيرسي بار لو فيل سي اس، دونك هنا ان فورس اكستيريور force extérieure، وكاينه بي لاكسيون دو لا تير سير اس هي لي فورس اكستيريور، يعني خدينا غير جسم اس هذا. دونك الي ابليكي دو فورس تي و بي. تي اللي هي تاثير ديال الفيل، لا فورس ابليكي اكزرسي بار لو فيل، وكاين لي فورس اكزرسي بار لو بوا او لا تير. دونك هادو مني هما خارج الكور اس تعتبروا دي فورس اكستيريور. اما الا جينا هنا وقلت لك انايا لو سيستيم اي تي دي سي لو كور اي لو فيل، يعني هذا كامل جسم واحد. دونك هاد القوه اللي كانت اصلا دو فيل ما بقاتش اكستيريور ولات لانتيريور. علاش؟ لانها اصبحت من لو سيستيم. اما الفورس ديال لا تير بقات برا، دونك هنا ما يمكنش نعتبروها انتيريور، لاني قلت لك انا غير الكور والفيل. كون قلت لك الكور والفيل ولا تير غتقول لي دونك حتى هي غتوري الانتيريور.
Donc, dès la force exercée par le fil S définit H force intérieure, alors P, l'action de la Terre, c'est R, reste force extérieure. Donc, on dit la force, ce sont les forces extérieures, c'est quoi les forces intérieures. D'abord, une autre force, pression en force présent يعني قوة الضاغطة أو قوة الضغط شناهي. Donc mise en évidence deux forces de pression. On utilise une hypothèse مثلا, on applique en plastique rempli d'eau, on perce une trou, نديرو واحد trou فيها سيرسها باروي. On constate que le jet d'eau est perpendiculaire au باروي. يعني لا فورس اللي كاينه هنا هي لي بريبونديكولار. لاحظوا معايا بان الفورس اللي تطبقها هاد لوب من الفوق خلى اللوط يخرج بريبونديكولار على لا بوتين. كارactéristique de la force de pression. دونك غنشوفوا المميزات ديال الفورس ديال البريسيون او القوه الضاغطه. دونك بوين دابليكاسيون, شنو هي البوين دو ابليكاسيون؟ هي لو ترو, يعني هي هاد الفتحه اللي كاين هنا, يعني هي البوين دابليكاسيون. ديريكسيون, مالا شنو هي ديريكسيون؟ دونك راه هي الاتجاه ديال الماء. شنو ديريكسيون؟ يكون موازي هذاك الماء اللي خارج من لو ترو, لانه يكون بريبونديكولار. دونك سي بريبونديكولار او باروي دو لا بوتاي. السونس منين تيخرج من هنا vers les parois. En densité, elle dépend de la surface précise. هنا تنشوفوا اش لاندونسيتي هي تعلق باش ديبون دو لا سيرفاس ديال بريسي. يعني نشوفوا لا سيرفاس شحال السيرفاس اللي كاين هنا, واش سيرفاس كبيره واش سيرفاس صغيره. دونك لا بريسيون, غنشوفوا هاد لا بريسيون. دونك البريسيون نطبق هي لا فورس اللي مطبقه على لا سيرفاس. شحال ديال السيرفاس كما قلت لكم, راه لاندونسيتي راه هي تكون شحال السيرفاس اللي طبقات عليه لا فورس ابليكي سير واحد السيرفاس معين, سوا يكون السيرفاس صحيح. دابا هنا عندنا واحد السيرفاس كنحسبوا ديك الدائري صافي. دونك لا فورس تكون طبقه على واحد السيرفاس هي تكون محدده. دونك اف سي لا اش لا فورس بريزون اون ان, تكون بريسيون اون ان. سي لا سيرفاس بريسيون اون متر كاري, اي لا بريسيون اون باسكال. هذا بي ا هي باسكال. دونك البريسيون ديال ديك البريسيون, دونك لا فورس اكزيرسي سير ان سيرفاس اس. هنا الباسكال تساوي 1 نيوتن على متر كيب على متر كاري. 1 متر 1 نيوتن على متر كاري. Donc le pascal est l'unité de mesure de la pression dans le système international. Signifie que c'est d'autres unités de mesure de la pression comme نشوفوا كاين البار وكاين الاتموسفير وكاين سنتيمتر دو ميركوري. واحد بار يساوي 9.5. هادو خاصهم يتحفظوا. واحد الاتموسفير يساوي تقريبا راه هو 1.1325 باسكال. وواحد اتموسفير يساوي 76 سنتيمتر اش ميركوري. دونك هادو خاصهم يتحفظوا. بعد مرة تعطيك اش بسنتيمتر ميركوري ويجي يقول لك بغيتها بالاتموسفير, ولا يعطيك اش بالاتموسفير يقول لك بغيتها بالباسكال, ولا يعطيها لك بالباسكال يقول لك بغيت اش الريزلتا بالبار. دونك هادو خاصهم يتحفظوا. دونك الا بغينا نحسبوا البريسيون نديرو واحد فورس نطبق على واحد الكريت, نديرو هذيك لا فورس هذيك البريسيون هذيك السيرفاس اللي مطبق عليه. l'air de l'atmosphère, remarque l'air de l'atmosphère exerce sur tous les corps. يعني l'air الهواء ديال الاتموسفير غادي يطبق واحد القوة على جميع الأسهم qui sont en contact avec lui. Une force de contact répartie, on appelle pression atmosphérique. La pression en tout point de l'atmosphère, يعني راه تطبق على جميع القوى تطبق على واحد البريسيون نسميوها بريسيون اتموسفيريك. دونك هذا هو الدرس ديالنا. دونك البارتي الاولى من الدرس يعني كملخص, ونعاودو نجيو نديفلوبيوه مزيان في فيديوهات قادمه. دونك ما تنساوش ديروا اشتراك الا عجبكم الفيديو, ديروا اشتراك وديروا لايك وتخليو دي كومونتير عن طريق تخليو اسئله شي حاجه ما فهمتوهاش باش نحاولوا نصلحوها لكم عاوتاني مزيان.
في فيديوهات قادمة إن شاء الله، وحظ موفق للجميع.